Alors, comme vous voyez, on va continuer toujours. Et comme suite à la vidéo précédente, on va faire les questions de compréhension. Alors, دايما نعاود نحط لكم هذا التكست في la vidéo précédente. يعني شرحت لكم مليح, j'ai expliqué bien le texte, كيفاش راح نديشيفريوه و comment vous allez le comprendre كلش. إما لا في هذه لا فيديو هذه راح نديرو لي كيسيون دو كومبريهنسيون. بيان سور راح تلقاو كامل لي ليان تاعكم لي فيديو نحطهم لكم من تحت، تشوفوا لي ليان و تخدموا يعني نورمال. بون باش يعني اللي ما يشوفش الصوره مليح يروح لا فيديو تاعو يبريس سور لي 3 بوين، ومن بعد تجيوه لي كاليتي. كاين 350 كاين بون سيو توجور حلو كي تحلوا لا فيديو تلقاو لي 3 بوين هذوك، تلقاو كاليتي، خيروا لا بون كاليتي. كل واحد والتليفون تاعو يقدر حتى 1000 اي كالك كاليتي وتولي ليماج تاعكم هايله. بون بور لي لوسون اللي دائما يسقسيوني عليهم مادام وراهم لي لوسون تاع بروميير اني، باسكو il y a des élèves qui ne distinguent pas les leçons de première année. تروحوا شوفوا تدخلوا لو بروفيل تاعي هذاك لو لوغو، هذيك الصوره تاعي هذيك، vous pressez sur le logo يجيكم الفوقه، يجيكم فيديو بلاي ليست كوميونيتي هذيك نتوما تكيو على بلاي ليست، تروحوا تهبطوا تلقاو بروميير اس. وكاين دي تيتر بزاف، كاين اللي حاب يدخل في الدوزيام، كاين اللي حاب كي تحبوا باغ اكزومبل في لي فاكونس تراجعوا دوزيام تروحوا لدوزيام اس فاسيلمون، ما تقلقوا رواحكم ما والو. هذا هو. نبداو بلا بروميير كيسيون. كومبليتي لو تابلو سويفون. Qui, à qui, de quoi, comment, pourquoi. Qui, c'est celui qui parle. À qui, le destinataire à qui on parle. De quoi, le sujet. Comment, le type de texte. Pourquoi, le but ou la visée. نعاود نشرحهم لكم بالعربية. كي شكون يهضر، لمن، على واه، نوع النص، لماذا، الهدف تاع النص. هنا ماكش راح تجيب هدف تاعك امبوسيبل ولا تجيب لو تيب تاعك، كل نص عنده هدف تاعو، ما تجيب من راسك ما والو. انا نوريلك هذا الهدف كي يكون عندك تكست كيما هذا تحط هذا. دونك قال لك هنا كومبليتي لو تابلو سويفون. خلاص انا لقيناه. بون بور لي كيسيون، كي تقرا لي كيسيون تاعك لي ساهلين خدمهم، اللي مش ساهلين خليهم. tu commences toujours par la question facile. علاه؟ باش ما تضيعش الوقت تاعك وتقعد تخدم حاجه حتى تكمل كلش ومن بعد عاود ولي لهذيك لا كيسيون. نعطي لكم حاجه واحده اخرى، هذو لي نيميروطاسيون، هذو لي نيميرو هذو il faut les respecter. هذا لو كان باغ اكزومبل تنسى هذا ما كانش سي با لا فان دو موند، بصح لو كان تحط له باغ اكزومبل تخليه هو الاخر 8 وتروح تحط له نيميرو 9، هنا راحت لك لا ريبونس تاعك، راح كلش في الزيرو. ماشي يعني نهضر لك بون كي يكون طابلو راهي سهله، كي يكون بروف تاعك في الكلاسه نورمال، بصح كي تكون في الباك الوغ ولف روحك حتى لدركا. كنت تكون في الباك بون طابلو باين، هذا طابلو ما نهضروش عليه، بصح كي تكون كيستيون هكذا كتيبه وتحطها باغ اكزومبل 10 ولا راح لك نورمال، يروح لك نورمال. الوغ il faut respecter هذا. دونك راح نبداو حنايا. قال لك كي شكون اللي راه يهضر، بيان سور هذا بيسك حنا ما عندنا حتى جو هنايا لداخل، الوغ حنا راح نحوسو هنايا. كي يكون عندنا جو ولا نو نقدروا نبداو نحوسو هنا. لمنا ويهضر، الوغ هذا نقدر دابري ام اندري، ونقدروا واش نديروا له ثاني لوتور ام اندري، ليكريفان ام اندري. لمنا ويهضر او ليكتور انو، يعني للقراء لينا حنايا. دو كوا il parle، أو يهضر على، شوفوا هنايا بيتون، شوف يهضر على لي زابيتاسيون. دو كوا il parle دي زابيتاسيون. لو تيم لازم تحطو كيما راه ان مو، ما تحطش لي تيب ولا نو، تحط برك هكذا، تحط يعني تحط نورمال، تكتب بلي لي زابيتاسيون برك. خاطر علاش هو ما قالكش ماهوش تيتر هذا ولا فيزي، هذا لو تيم برك تحطو برك كيما راه يهضر على لي زابيتاسيون برك، ما تحطوش على لي تيب ولا. كومون واش من نوع تاع النص هذا، واش هو النوع تاعو؟ شوفوا
شوفوا هنايا كاين لي زيكسبليكاسيون، كاين ديفينيسيون، كاين هذا الفوكابولير هذاك شغل راهو ليك شون ليكسيكال تاع لا ميزون وهذيك. الوغ واش هو لوتور ابسون qu'est-ce qu'il donne des informations. Alors هنا واش هو لو تكست تاعنا؟ il est un texte expositif, c'est un texte expositif. Pourquoi? علاه pour donner des informations sur les types d'habitation. ها هي الجدول تاعنا. ها بون نروحو دركا. بون انا جي بوزي لا ميم كيستيون باش برك تفهموا دركا. de quel type de texte s'agit-il؟ هي نفسها كومون في الطابلو، هي نفسها. alors ها هو c'est un texte expositif ou là de vulgarisation scientifique. Kif kif ou là de vulgarisation scientifique. قال لك justifiez votre réponse. عندكم les phrases déclaratives, عندكم les mots spécifiques, عندكم les procédés d'explication, عندكم شوفوا la définition. Les Mongols sont un peuple. عندكم analyse son en pierre. Fonction, cela permet de se protéger. Énumération, en bois, en béton. Dénomination, des huttes, des igloos. Explication, pour se protéger selon. Illustration, en Asie, en Afrique. bon انا مانيش راح نزيد نشرح هذو باسكو راني درتهم. روحوا البلاي ليست تلقاو كامل الدوسي معمر غير بهذو، مكتوب لي بروسيدي اكسبليكاتيف، وهذو ينفعوكم حتى للباك. بون راح نشوفوا دوكا 3. pourquoi l'homme construit-il des maisons؟ قال لك pourquoi لازم هنا تشرح له. بون هنا pourquoi سوا تعطي له لو بوت سوا تعطي له لا كوز، على حسب هنا سي لا كوز. بون هنايا pourquoi les hommes non هنا سي لو بوت. pourquoi l'homme construit-il les maisons؟ dans quel but؟ عندنا pour se protéger contre le soleil, le froid, la pluie, la neige et pour se mettre à l'abri. Pour se protéger directement, le but contre le soleil, l'homme a construit des habitations. Pourquoi l'homme construit les habitations؟ عندي l'homme وعندي construit، صافي هذه سهلة. نروح واش نلقى؟ هاي كونستروي وهاي لوم. نبدا نقرا هذه لا فراز ونعاودها نقراها، وتوجور في لي كيسيون تاعكم تبداو بالماجيسكول وتخلصوا بالبوان، ماشي تقسموا. هنايا انا نعرف دائما لي زيلاف سبحان الله يقراو في وسط الجمله، ما يقراو لا منا لا منا ومن بعد ما يفهموش. اذا حبيتوا تديو علامه pour obtenir une note il faut lire le paragraphe ou la phrase de majuscule jusqu'au point. Alors, on a la réponse تاعنا. Alors, خلاص. Quatrième, pourquoi en Afrique du Nord les maisons n'ont pas d'ouverture vers l'extérieur؟ pourquoi؟ هنا راح نمدو لا كوز، هنا مدينا لو بوت، هنا نمدو لا كوز. بون هي باينه، ما تحيروش رواحكم كي تشوفوا راح تفهموا. دونك هنا الهدف، هنا لا كوز، راح نمدو السبب. قال لك علاش؟ parce que cela permet de se protéger de la chaleur. هاي وراهي قالك pourquoi en Afrique. هاو l'Afrique هاو. alors كيما قلنا pourquoi en Afrique du Nord les maisons، نروحو نحوسو عندكم Afrique du Nord راح نسطروا عليها. vous allez souligner l'Afrique du Nord les maisons n'ont pas d'ouverture vers l'extérieur. نحوسو على الزوج هذو في لو تكست. en Afrique du Nord هاي n'ont pas d'ouverture sur l'extérieur هاي، ومن بعد نبدا نقرا هذا الباراغراف ولا هذه لا فراز، نقرا حتى نفهم. cela permet de se protéger de la chaleur. هذه هي لا ريبونس تاعنا، يعني ولا نديرو pour se protéger de la chaleur. هنايا بون هنايا نقدروا نحسبوها كي شغل كوز كي شغل بوت. بون relevez la phrase qui justifie votre réponse. هاي ليك هاي cela permet de se protéger. بون هذه ثاني سي لو بوت.
دونك هنا pourquoi l'homme dans quel but pourquoi les maisons dans quel but يعني هذو في زوج كي شغل لو بوت الهدف علاه يعني درناهم هكذاك. L'auteur dans le deuxième paragraphe cite plusieurs types d'habitations. Bon هنا علاش لو بوت باسكو نديرو pour ما نديروش باسكو تفاهمنا جماعه تفاهمنا. الوغ هنا pourquoi ما درناش باسكو درنا هنا pourquoi ماشي باسكو درنا pour من اجل الوغ لو بوت. روحو نشوفو لا كيستيون الاخرى. l'auteur dans le deuxième paragraphe cite plusieurs types d'habitation يعني cite يذكر plusieurs هنا واش راح نلقى plusieurs alors plus de deux نوع plusieurs types d'habitation relevez-les puis dites par quel moyen sont-ils introduits يعني واش هو لو موين لي تيرم ولا لي برونون لي بدينا بهم هاد لي زيليمون. رايحين نروحوا وين قلنا نروحوا للدوزيام باراغراف. نروحوا حنا للدوزيام باراغراف. علاش قلت لكم هنا لازم ديروا هاد الاخر باش ما تدوخوا ما تعيوا باسكو كنت تكونوا ديخانين ولا غير تنساو عادي وتولوا تحوسوا هنايا. الو هادو حاجه سي كشغل راك دير في البلان الدار تاعك. بون هنا نحوسوا هنا في الدوزيام باراغراف. هو بيسك شوفوا يا جماعه راه يحوس لكم على دي زيليمون يعني عناصر. راح نحوس على لي زانديكاتور دو كلاسمون يعني لي ليان هذوك الروابط. نحوس على الروابط. شوفوا هنا عندكم سيغتان ومن بعد عندكم دوطخ. هذو ديجا راهم لي كيديروا لكم لي نوميراسيون يعني ضروريه الكل. شوفوا certaines sont en pierre ou en béton يعني كاين لي en pierre ولا en béton نسميو اللي نبنيو بهم لي زيموبل البنايات. d'autres en bois les chalets ou en terre عندنا il y en a même en paille شوفوا هنايا وين هم الروابط الكل. حنا نحوسوا على الروابط. عندنا certaines عندنا او عندنا شوفوا لا فيرغول هذه عندنا دوطخ لي فيرغول ثاني لازم تشوفوهما. عندنا او عندنا إليا ميم عندنا او خلاص حبسنا هنايا. الوغ رايحين نشوفوا حنايا certains sont en pierre ou en béton. عندنا واش قالكم لي تيب d'habitation انواع تاع لي زابيتاسيون. عندكم d'autres en bois les chalets ou en terre صافي en pierre en béton en bois en terre en paille en glace. هادو اللي يعاونونا باش نلقاوهم. d'autres شوف certains ou d'autres ou il y en a même وعندنا فاهمنا. هادو هما لي نقدروا اوسي نديروا لي زيموبل لي شالي لي يوت عندنا لي زيغلو لي تيب d'habitation. هادو ما نقدروا ثاني نحطوهم هادو نورمال يعني هما اونتر بارونتيز ما بون. الوغ هذه هي لا ريبونس تاعنا تاع 3 pour se protéger contre le soleil, le froid, la pluie, la neige et pour se mettre à l'abri. 4 pour se protéger de la chaleur. On a 5 des habitations en pierre ou en béton, en bois ou en terre, en paille ou en glace. ونقدروا نزيدوا معاهم immeuble هذيك. وينهم لي تير عندنا certaines عندنا d'autres عندنا ou بون هذا ماهوش هذا غير سيني تيبوغرافيك il y en a même. هادو كامل introduisent les énumérations. رايحين حنا دوكا نشوفوا une autre question. عندنا la question 6 les Mongols peuple de nomades. نحوس عليه وراهو لازم هاهولك واش ندير. قال لك que signifie le mot nomade. حنا غير شفنا في لي بروسيدي اكسبليكاتيف signifie يعني
se définit se présente يعني كيفاش رانا نعرفو فيه كيفاش رانا نبريزونتيو فيه نحوسو في هذه الجهة هذه. En Asie, les Mongols habitent dans des yourtes, sorte de tentes faciles à transporter car les Mongols sont هما généralement كي يكون عندنا être et ولا sont يعني هي définition est un peuple de nomades. ها هي ديك la définition تاعو يعني des gens qui se déplacent اللي ما يقعدوش في بلاصة. trouve son contraire وشي هو le contraire تاعو في النص. نحوسو انا راني ديجا حطيت لكم هنا لي زيكسبليكاسيون. سيدونتير هادو لي بوبل نوماد وهادو لي بوبل سيدونتير كيما حنايا يسمى رانا في بلاصه ما نتنقلوش من بلاصه لبلاصه اون ابيت يعني ديريكتومون في بلاصه واحده. عندنا سيت لي بوبل فابريك دي ميزون. لا فوا اكتيف لا فوا باسيف لازم تكونوا تعرفوها باسكو elle a une relation directe avec le texte objectif. transforme cette phrase active en phrase passive. رايحين نشوفوا حنايا لي بوبل وين هو السوجي فابريك لاكسيون فابريك كوا دي ميزون. الوغ عندي كامل لي زيليمون كي نو بيرميت دو فير لا ترانسفورماسيون ولازمكم تروحوا تشوفوا لو ستيل ديريكت لو ستيل انديريكت باسكو il est vraiment important مليح يعني سي لا باز تاع ليلاف. شوفوا ستيل ديريكت ولا فوا اكتيف هما لا باز essentiel تاع ليلاف. الو عندي لاكتون عندي لو فيرب داكسيون عنديش اتر ولا هذوك اتر ولا كشغل ما كانش اكسيون كاينه كشغل ديسكريبسيون ولا بوزيسيون وعندي كومبليمون دوبجي ديريكت. الو خلاص راح نترانسفورميوها. بون راح نشوفوا قبل وشي هو لو طون تاعو. هذا سي لو بريزون. الو لازم تزيد له لو فيرب اتر في البريزون. تبع هذا بليس بارتيسيباسيون. روحوا البلاي ليست تاع راني نخليها لكم لتحت روحوا تشوفوا تلقاو لي ريفيزيون كامل اللي يهمكم في البارتيسيباسيف في الاتر والافوار في كلش رايحين تلقاو كلش ثما باسكو لازم تفوتوا عليهم اللي حبيتوا يعني تبداو تحطوا لا باز لرواحكم من دركا. بون هنايا هاوليك لي بون راهي هاي عندنا بون نروحو قبل لا كيسيون 6. ها هي لا ريبونس تاعها نوماد لو كونترير تاعها هو سيدونتير. عندنا لي ميزون سون فابريكي يعني قلبنا هذاك الكومبليمون منا وهذيك قلبناها منا زدنا اتر في البريزون باسكو شوفوا هنايا لي ميزون لازم ال افيك اس لازم نكونجوغيو هذا معاه نورمال. فابريكي ونزيد بويس كاين اتر لي ميزون فيمينان هذه عليها نقطة وهذه عليها نقطة. بار لي بوبل اللي كانت هنايا. بون هذه شوفوا هذا لوردر هذا اللي جبت لو مو هذاك لهنا وهذه لو مو عليها نص نقطة وهذه عليها نص وهذه عليها نص وهذه عليها نص. الوغ جامي يعني tu fais très très attention lorsque tu fais la transformation. راح نشوفوا دركا كومبليتي لو طابلو سويفون. عندنا لي فيرب وعندنا لي نون داكسيون. ماشي ان نون ماهوش ان نون نحوسو على لو نون داكسيون اللي يجي من هذا لو فيرب اللي يعبرنا على فعل مش على كلمه بركو ماشي اسم. بون عندنا ابيتي اوفرير لا كونستركسيون لا نج. راني دايره ثاني الدرس تاع لا نوميناليزاسيون. habiter habitation ouvrir l'ouverture construire construction neiger la neige يعني هذا neiger la neige هذا c'est le bon نروحو دركا 9 relever dans le texte une structure impersonnelle. وشي هو la structure impersonnelle كي يكون عندنا le il ne renvoie pas à une personne ماشي par exemple انا نقول لك il mange le pain شكون هو شخص صح كي نقول لك il pleut il neige اسكو شخص هو اللي يدير المطر ولا نو. alors comme on a dit la tournure impersonnelle هاهو il neige il y en a. انا درنا لا tournure impersonnelle aussi روحوا للبلاي ليست تلقاوها في البريمير اس. alors هاهو la tournure impersonnelle نزيدو نشوفو.
trouver un titre à ce texte. Bon, l'étape elle est très importante. Comment formuler notre titre? Parce que le titre يقدر يكون عنده un point في الباك. أنا نهضروا على الباك حتى un point حتى un point et demi. كيفاش راح نديرو pour ne pas perdre ce point؟ راح نشوفوا le type du texte واش هو informatif، وراح نشوفوا لا فيزي تاعو الاكسبوزيتيف، راح نشوفوا لا فيزي تاعو هي انفورماتيف. راح نديروا لو تيم تاعكم واش هما لي زابيتاسيون. هنا راح نديروا باغ اكزومبل لي تيب دابيتاسيون، انواع لابيتاسيون. كي نقولوا حنا الانواع تاع لي زابيتاسيون يعني رانا نمدو دي انفورماسيون. باغ اكزومبل سي كوا اون هابيتاسيون، واش هي لابيتاسيون؟ بون هاني نعطيكم لكم هنايا les différentes habitations dans le monde. parce que علاش هضرنا على l'Afrique، على l'Asie، ها هو على الناس الكل. alors dans le monde les types d'habitation، انواع تاع l'habitation. يعني هنايا رانا كشغل رانا نقولوا بلي هذا راه لو تكست انفورماتيف. c'est quoi une habitation؟ par exemple كي تكون عندنا explication comment construire une habitation، حنا ما وراوناش كيفاش نديروا حاجه، مي باغ اكزومبل نقول لهم comment يعني نبينوا لهم بلي هذا لو تكست إلي انفورماتيف. راح نشوفوا دركا لا كيستيون سويفونت. بون هنا هذه زدتها لكم برك باسكو فريمون امبورطونت باش هكذا ما نضلوش نعاودوا في لي سوجي ونخدموا كلش. اكي رونفوا لي برونون et les termes soulignés. bon هنايا les termes كيما certaines كيما bon هنايا certaines cela s'il qui leur. bon ها مراهم dans le texte. وسي ثاني كاين اكي رونفوا لي برونون تحبوا تروحوا تراجعوهم ثاني دائما يسقسيو عليهم في لي زيكزامان. bon certaines شوفوا تخلص ب اس، لازم نحوس انايا قبلها. بون دايما انا شوفوا هي كيما سيغتان نحوس قبلها بصح دايما انا نقرا منا ومنا كيما نلقاش منا ولا ما لازمش نقرا منا. مانيش نهضر على سيغتان بركا، نقرا منا اذا ما لقيتش نزيد نقرا منا. دونك سيغتان ديجا سي ان تيرم فيمينا، يعني لازمني نلقى هنايا حاجه تشبه له. سيغتان افيك اس يعني واش هي عندنا لي زابيتاسيون، يولي على لي زابيتاسيون. بون عندنا سولا، هذا سولا كوا، سولا هذه يعني يرومبلاسي ليدي بريسيدونت، ليدي بريسيدونت يعني لو في que les habitations n'ont pas des ouvertures sur l'extérieur. تحطوا les habitations n'ont pas d'ouverture sur l'extérieur et sont organisées autour d'un patio. هذه هي اللي تعوض سولا ماشي تعوض كلمه برك، تعوض فكره. elle remplace une idée. بون هنايا عندنا كي، هادو توجور لي برونون ريلاتيف، هادو دائما يوليو على اللي قبلهم. الو لي مور وراني دايره درس عليهم، روحوا برك بلايليست تلقاو لي كاستيون بوزي في الباك. ولا عندنا سيل ناج إل على من تولي، ما توليش على حتى واحد. لور هذه برونون بوسيسيف، يعني اللي قبلو لور هذه تعوض لنا لازم نلقاو حاجه بلوريال، وميزون هذا الاس راهو يولي على ميزون. الوغ وينها لور هذه؟ لور نحوسو هنايا. بون لازم دائما نقراو، دائما كي نديروا هذا التمرين هذا لازم نقراو من ماجيسكول لو بوين باش نفهموا مليح. الوغ هنايا لور certains construisent leur maison، certains construisent les maisons de certains، يعني هنايا تولي على certains، تولي على certains peuple، certains المهم certains تولي على certains، ولا نحبوا نزيدوا لها certains peuple. الو تفاهمنا، هذه هي كلش. هذه نقدر نعوض نقول certaines habitations sont en pierre، صحيح. cela le fait de ne pas avoir des ouvertures se permet، صحيحه. عوضوا دائما عوضوا بشي اللي درتوه باش تتاكدوا برك. خلاص
قال لكم relever les mots relatifs à maison، يعني راح نحوسوا على le champ lexical de maison. le champ lexical de maison. Bon, avant de ça نوريلكم les réponses تاع الاخر. bon هنايا les titres هاهم، وهذه la question 11 هاهي. bon maison لازم نحوسوا احنا في الشون ليكسيكال. لازم انا نعطيكم الجواب يعني على حساب الباك، على حساب واش يمدوا لكم. باسكو علاش حنا في لي ديفوار نورمال وهذيك يحسبوا لهم جوست وكلش، ومن بعد نهار الباك يولي ما يديش مليح. صافي واش هو، حنا نحوسوا توجور على لي مو كي اون اون ريلاسيون ديريكت افيك لو تكست افيك لو تيم. عندنا قلنا ميزون لازم نشوفوا هابيتاسيون، عندنا نسبقوا قبل في هابيتاسيون، نسبقوا قبل في ايموبل، نسبقوا قبل في شالي، في اوت، في ايغلو، نسبقوا باغ اكزومبل في المهم نسبقوا في الحوايج لي باغ اكزومبل يورت. بون نقدروا نديروا هابيتاسيون يعني الشون ليكسيكال تاع هابيتاسيون. باغ اكزومبل يورت، طونط، هذه هي صافي. كل حاجه عندها علاقه معهم. بعد نبداو نشوفوا في حوايج اخرين، باغ اكزومبل بيير، بيتون، كونستروي. ماشي نروحو نسبقوا في هذو ومن بعد صافي نبداو بالحوايج اللي قراب قبل ومن بعد نروحوا لحوايج واحد اخرين. alors on va continuer. كيما قلنا انا جي شونجي لا كيستيون، قلبتها habitation c'est mieux. habitation، immeuble، chalet، hutte، igloo. ومن بعد نروحو بيير، بيتون، بيليي. هذا هما اسماء لازم هذو هما لي قراب قبل ما يعني كي حنا يقولوا نخرجوا زوج نخرجوا هذو، ما نخرجوش بيتون. هذه هي ان شاء الله كنتو فهمتوني مليح. الوغ استناونا في لا بارتي 3 فيها لو ريزومي وفيها لا برودكسيون. ايا نخليكم نقولكم سلام.